السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله في هذا الدرس غادي نشوفو لا لوا دو كيرشوف. لدينا واحد المونتاج على هذا الشكل. Générateur E1, générateur E2, générateur E3. La résistance R1, la résistance R2, la résistance R3. Le courant I1, le courant I2, le courant I3. عندنا واحد نو A و نو B. البرانسيب ديال لوا دو كيرشوف اننا كنخدمو غير بالواد ماين والواد نو. ندير واحد اكزرسيس باش تفهمو كتر. لا كيسيون 1: calculer les différents courants des circuits électriques suivants ont utilisé les lois de Kirchhoff. هذا هو الكيسيون 1. كيسيون 2: calculer l'obtention de chaque résistance. دونك هذه هي لا كيسيون. غادي نكالكليو لو كورون اي 1 و اي 2 و اي 3 باستخدام لا لوا دو كيرشوف. الان غادي نجاوبو على كيسيون 1. نطبقو لا لوا دو مايل في المايل 1. ناخدو اتجاه ناخدو الطونسيون ديال الجينيراتور او 1 على هذا الشكل. لا ريزيستانس كيكون لانفيرس ديال الكورون، ولا ريزيستانس 2 طونسيون ديالها على هذا الشكل، ولا جينيراتور طونسيون ديالها على هذا الشكل. دونك E1 moins la résistance R1 pour le courant I1 moins la résistance R2 pour le courant I2 moins E2 égale 0. Donc E1 moins E2 égale نحولو la résistance الطرف الآخر تولي R1 le courant I1 plus R2 le courant I2. نأطرو هاد النتيجة. هذه هي النتيجة 1. لا لوا دو ماين 2. دونك رسمو اتجاه. إذن طونسيون ديال لا ريزيستانس لانفيرس لو كورون، و ديال الجينيراتور لانفيرس لو كورون اي 3.
دونك غتولي عندنا E2 plus la résistance R2 moins la résistance R3 moins le générateur. Il donne E2 plus la résistance R2 au courant I2 moins la résistance R3 le courant هادي plus صح هادي plus لأنهم اللي عندهم la même اتجاه moins la résistance R3 au courant I3 moins E3 égale à 0. Donc E2 moins E3 égale R3 le courant I3 moins R2 le courant I2. دونك هذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها الثانية. إذا الآن غادي نديروها على شكل نظمة. E1 moins E2 égale R1 le courant I1 plus R2 courant I2 E2 moins E3 égale R3 courant I3 moins R2 le courant I2. إذا النظمة ولات عندنا على هذا الشكل. باش نبسطو هاد النظمة كما كتشوفوا عندنا 3 لي كورون، إذا 3 المجاهيل. إذا حنا خاصنا نخليو غير 2 المجاهيل. عندنا 2 حالات اللي نقدروا نديروها في هاد الحالة، إما نحيدو E3 ونخليو النظمة بدلالة E1 و E2، وإما نحيدو E1 ونخليو بدلالة E3 و E2. باش نديرو هاد العملية غادي نطبقو لا لوا دو نو. عندنا نو عندنا I1 égale I2 plus I3. I2 plus I3. لو كورون اونترون كيساوي لو كورون سورت. كتكافئ لينا I3 égale I1 moins I2. غادي نعاودو I3 ب I1 moins I2. دونك النظمة غادي تولي عندنا على هذا الشكل. E2 moins E3 égale la résistance R3 عامل لو كورون I3 غادي نعوضوه ب I1 moins I2 moins la résistance R2 le courant I2 égale R3 I1 moins I2 la résistance R3 moins R2 I2. إذن الآن كيف ما كتشوفوا عندنا I2 عامل مشترك بيناتهم، نخليو R3 I1 ونعملو ب I2 هي موان I2 عامل R3 بلس R2. إذا الآن تمكنا باش نحيدو لو كورون I3 وبقى عندنا غير لي كورون I1 و I2. هذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها. دونك النظمة غادي تولي على هذا الشكل.
E1 moins E2 égale R1, le courant I1, plus R2, le courant I2. E2 moins E3 égale R3, le courant I1, moins I2, عامل la résistance R3 plus R2. إذا الآن غادي نعوضو كل لو جينيراتور ولا ريزيستانس بالقيم ديالو. لدينا E1 إيكال 12 فولت، E2 إيكال 8 فولت، la résistance R1 égale 1 ohm, la résistance R2 égale 2 ohm, la résistance R3 égale 1 ohm. Donc E1 كيساوي 12 فولت moins 8 إيكال R1 إيكال 1، إذا غتبقى عندنا I1 بليس لا ريزيستانس كتساوي 2، إذا 2 I2، E2 إيكال 8 moins E3، لدينا E3 إيكال 10 فولت moins 10 إيكال la résistance R3 égale 1، إذن I1 moins I2 عامل R3 égale 1 plus R2 égale 2. إذن 12 moins 8 تساوي لنا 4 égale I1 plus 2 I2 moins 2 égale I1 moins 3 I2. دونك هذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها. 4 égale I1 plus 2 I2 moins 2 égale I1 moins 3 I2. إذا الآن غتولي عندنا I1 égale 4 moins 2 I2، وغادي نعوضو I1 بالقيمة ديالها في النظم الثاني. غتولي عندنا moins 2 égale 4 moins 2 I2 moins 3 I2. إذن I1 égale 4 moins 2 I2 moins 2 égale 4 moins 5 I2. I1 égale 4 moins 2 I2. 4 نحولو للطرف الآخر، شو عندنا moins 2 moins 4 égale moins 5 I2. I1 égale 4 moins 2 I2 moins 6 égale moins 5 I2. كتكافئ لينا أن I1 égale 4 moins 2 I2 و I2 égale 6 sur 5. I2 égale 6 moins مع moins غادي تمشي تولي عندنا 6 sur 5. عندنا الآن نعوضو I2 بالقيمة ديالها. دونك I2 نعوضوها في النظمة ديال I1، غتولي I1 égale 4 moins 2 fois 6 sur 5 égale 4
موان 12 سيغ 5. نوحدو المقامات، غتولي تساوي لينا 20 موان 12 سيغ 5 إيكال 8 سيغ 5 أمبير. إذا الآن حسبنا لو كورون إي 1 و لو كورون إي 2، إذا تبقى لينا لو كورون إي 3. غادي نطبقو لا لوا د نو. عندنا نو أ إي 1 إيكال إي 2 بلس إي 3. إذا إي 3 إيكال إي 1 موان إي 2 إيكال إي 1. عندنا 8 سيغ 5 موان 6 سيغ 5 إيكال 2 سيغ 5 أمبير. إذا كيف ما شفتو هذه هي الكيسيون 1. نمرو الآن لا كيسيون 2. كالكيل لو طونسيون دو شاك ريزيستونس. غنطبقو لا لوا دوم. عندنا U1 إيكال R1 لو كورون I1 إيكال R1 إيكال 1 فوا لو كورون I1. لو كورون I1 8 سيغ 5 إيكال 8 سيغ 5 و فولت 8 سيغ 5 فولت. I2 إيكال R2 كورون I2 إيكال 2 فوا 6 سيغ 5 إيكال 12 سيغ 5 فولت. La tension est 3 égale la résistance R3, le courant est 3 égale 1 fois 2 sur 5 égale 2 sur 5 volts U3. إذن كيف ما شفتوا هذا هو لا لوا دو كيرشوف كيفاش نخدمو به. شكرا لمتابعتنا هذه الحلقة، نتمنى أنكم استفدتم معنا. إلى حلقة قادمة.